بسم الله الرحمن الرحيم. الله ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله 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 يا الله يا الله يا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا الله يا الله يا الله. وهاب الرزاق الفتاح العليم حق الوكيل القوي المتين واجد الماجد واحد الأحد. الله يا الله هو الله. الله يا الله هو الله. يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. الله ربي لا أشرك به شيئا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله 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 يا الله يا الله يا الله. الله أكبر الله أكبر الله
وهاب الرزاق الفتاح العليم حق الوكيل القوي المتين واجد الماجد واحد الأحد الله يا الله هو الله الله يا الله هو الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني الله ربي لا أشرك به شيئا الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم الله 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 يا الله يا الله يا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر يا الله يا الله يا الله وهاب الرزاق الفتاح العليم حق الوكيل القوي المتين واجد الماجد واحد الأحد الله يا الله هو الله الله يا الله هو الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني اللهم أنت
وأنت تطعمني وأنت تسقيني